كيفاش نانسيري واحد ليماج. كنمشي جروب انسيرسيون، كنبغي نانسيري واحد ليماج، كنمشي جروب انسيرسيون. هنا ملاحظه، اي حاجه بغيت نانسيريها في الباوربوينت ولا في الوورد ولا في اي لوجيسيال من لوجيسيال ديال مايكروسوفت اوفيس، اي حاجه كنبغي نانسيريها كنمشي لجروب انسيرسيون. يعني دار كاين واحد الجروب انسيرسيون في كل لوجيسيال اللي تقدر تانسيري فيه اي حاجه بغيتي، يا طابلو، ايماج، البوم دو فوتو مثلا، دي فورم، سمارت ارت، جرافيك، لي ليان، لي فيديو، لي اوديو، اي حاجه، لي سامبول، اي حاجه بغيتي تانسيريها كتمشي جروب انسيرسيون. بداو حنا بالايماج، بغيت انسيري واحد الايماج كندير انسيرسيون، كنمشي جروب ايماج، كنكليكي على ايماج وكنختار الايماج ديالي اللي غنسيريها. مثلا انا نختار شي ايماج من هاد لي ايماج اللي عندي هنا بحال هادي. مزيان، غنسيري دابا ليماج. نقدر ندير نعطيها واحد دي ستيل ديال هاد لي زيماج اللي كيكونوا في الفورم جروب في اونغلي فورما. كنسيليكسيوني الايماج ديالي وكاينه اونغلي فورما، وكنعطيها هنايا دي ستيل اللي كاين اللي بغيت، مجموعه ديال لي ستيل. فيها مثلا الستيل هذا، خليها مزيان. شفنا كيفاش نسيري ايماج. نشوفوا كيفاش نسيري واحد الطابلو. مثلا ندير واحد ديبوزيتيف جديده، بغيت نسيري واحد طابلو بطريقه سهله وبسيطه. كنمشي جروب انسيرسيون وكنكليكي على طابلو. هنا كيحدد لي اما بار ديفو نانسيري واحد الطابلو، يعني كنسيليكسيوني هنا وكنحدد شحال من كولون وشحال من لين ندير هاد الطابلو يكونوا، اولا كنختار انسيري ان طابلو. كنكليكي هنا انسيري ان طابلو، كيطلع لي الفونيتر صغيره هكا فيها نومبر دو كولون و نومبر دو لين. على حساب لي كولون اللي بغيت انا كنحدد شحال من كولون بغيت، وانا كنحدد شحال من لين بغيت. ندير مثلا واحد طابلو ندير فيه 5 وكندير اوكي. جاني هنا الطابلو ديالي شحال فيه من كولون، فيه 8 ديال لي كولون. هو الكولون الاول هو هذا، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن. واللي لين 1 2 3 4 5، 5 ديال لي لين. وكتكتب التكست ديالك هنايا. هذا التيتر ديال الطابلو. مثلا ندير lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, ندير هنا dimanche. انا الكولون زايد نحيدوه هكا، كدير كليك دروا وكدير سوبريمي لو كولون. هي سوبريمي لي لين اولا سوبريمي لي كولون. ندير سوبريمي لي كولون وكيجينا بهاد الطريقه هادي. نحاول نكبر شويه هاد الطابلو هذا باش يجينا واضح. مزيان. هنا عندي واحد الخطأ في الكتابة، ديمونش كتجي بهاد الشكل هذا. نقدر نبدل الكولور ديال هاد الطابلو هذا. مثلا بغيت ما عجبنيش هاد الكولور الازرق، نقدر نبدلو. كنجي هنا وكندير ترام دو فوند لونغلي كرياسيون، كنجي اي حاجه عندها خاصه بهاد الطابلو هذا كتقدر تبدلها من كرياسيون، يعني في لو مومون ديال كرياسيون ديال هاد الطابلو هذا. طيب مثلا شي كولور بحال احمر، لا، طير مالي.
ولا نعطيه اللون كحل باش يجي باين على حساب كتابة كحل باش يجي باين. نقدر مثلا نسونطري التكست ديالي في الطابلو هذا، يمكن انا نسيليكسيوني الطابلو كامل ونسونطري التكست ديالي منين، من ديسبوزيسيون. كنمشي ديسبوزيسيون، لاحظوا هنا كاين لالينمون، كاين اما غوش، كاين سونطري و ادغوا. وهنا بالنسبه للتكست في السيلول فين يكون، واش جي سونطري فيرتيكالمون ولا سونطري ولا اليني اون او تجي الفوق اولا اون با. انا نعطيه يجينا سونطري في لالينمون و سونطري في الكتابه مزيان، كيجي سونطري هكا وسونطري هكا. نقدر مثلا نسوبريمي واحد اللين. باش نسوبريمي انا واحد اللين كيفي انا نسيليكسيوني ديك اللين ديالي. باش تسيليكسيوني اللين اما تجي كتسيليكسيوني هكا اولا يكفي انك تكليكي، كتمشي خارج الطابلو كتكليكي كليك وحده هكا، كتكليك دروا وكدير سوبريمي واحد، كدير سوبريمي لي لين وكيتمحى اللين ديالك مزيان. بغيت مثلا ندير واحد، بغيت نفيزيوني واحد جوج ديال لي سيلول اولا نفيزيوني مثلا واحد جوج ديال لي سيلول اولا ثلاثه اولا اربعه ولا شحال ما بغيت ديال لي سيلول بغيت نفيزيونيهم. يكفي نسيليكسيوني انا داك لي سيلول اللي بغيت نفيزيونيهم بحال هاد الطريقه هكا، وكنمشي جروب ديسبوزيسيون وكتلقى كتمشي للونغلي ديسبوزيسيون وكتلقى في جروب فيزيوني. كاين هنا فيزيوني وكاين فراكسيوني. نختارو فيزيوني كيتلاقاو داك لي سيلول بهاد الطريقه كيولي سيلول وحده. بغيت مثلا عندي واحد مجموعه ديال لي سيلول داير لهم فيزيوني، نقدر نردهم كيف ما كانوا. دابا بغيت نولي نقسم هاد السيلول هادي يكفي انني نسيليكسيوني هكا اولا غير نحط فيها الكورسور وكندير فراكسيوني وكيعطيني شحال من كولون بغيت وشحال من لين بغيت. نحدد له مثلا شحال من عدد ديال الكولون، واحد جوج ثلاثة أربعة ديال لي كولون، وشحال من لين واحد. نعطيه مثلا أنا نقسمو غير على ثلاثة ديال لي كولون ونعطيه جوج ديال لي لين وتشوفوا شنو غادي يوقع. لاحظ هنا زادوا ثلاثة ديال لي كولون وتقسم على جوج بالنسبة لي لين ولاو فيه جوج ديال لي لين. نقدر عاود بغيت ندير لها فيزيوني كندير لها فيزيوني عادي، كتسيليكسيوني وكدير فيزيوني كيرجع كيما كان. بغيت نفراكسيونيه نرجعو حتى هو كيف ما كان بحال لي لين اللي بحال فوتو، كنكليكي على فراكسيوني وكنحدد له شحال من كولون، 4 ديال لي كولون ولين وحده مزيان. شنو مازال؟ مثلا الا بغيت نكوبي واحد لين كامله، عندي واحد اللي مكتوب فيها التكست هذا كيتعاود، بغيت نكوبيه كتكليكي هكا كتسيليكسيوني اللين ديالك، كتجي لاغوش كتسيليكسيوني اللين ديالك بحال هكا، دير له كوبي اما كونترول سي اولا كتمشي لاكوي وكدير كوبي وكتجي للمكان باغي دير له كولي فيه، سيليكسيوني هكا، سيليكسيوني المكان اللي نحطو فيه ندير كولي مزيان. ها هو تكولا التكست ديالي كامل. ندوزو دابا من الطابلو ندوزو نشوفو حاجه واحده اخرى، نشوفو كيفاش نانسيري دي فورم. يعني نقدر نرسم واحد اللوغو مثلا، نقدر نرسم به شيما، نقدر نرسم فيه واحد الخطاطه مثلا، بزاف د الاشياء. هاد لي فورم كيستعملوا في بزاف د الاشياء. نخلي هاد الطابلو هنا وندوزو نكريو واحد ديابوزيتيف جديده اللي نديرو فيها هاد الفورم هذا. هاد ديابوزيتيف هادي نشوفو كيفاش نانسيرو فيها دي فورم. رسم مثلا واحد اللوغو، كنمشي للجروب انسيرسيون، قلنا اي حاجه كنبغي انسيريها كنمشي جروب انسيرسيون، كنكليكي على فورم وكنختار الشكل اللي بغيت. مجموعه ديال لي فورم كاين هنا. انا نحاول نرسم اللوغو ديال مياج اللي كاملين كتعرفوها. ندخلوا المياه، ندخلوا الفورم. اول حاجه نختارها الاشكال اللي غادي نقدر نخدم بهم. ناخذ هذا الشكل هذا، ناخذ واحد المثلث مقلوب. مثلث مقلوب فين نلقاه؟ ها هو، كنرسمو حتى هو هكا.
بقات لها خاصنا واحد الدائره. نجي ناخذ شي دائره من هنا، فين هي؟ ما كاينش. ها هي، وكنرسم هاد الدائره ديالي هكا، نجيبها الوسط بهاد الطريقه هذه، وكنبدا نصايب لي كولور. هذا كنعطيه واحد الكولور ازرق مفتوح. الا ما لقيتش الكولور اللي بغيت كنمشي لاوتر كولور وكناخذ هذا الكولور هذا. اوكي، نعطيه هذا واحد الكولور صفر، نقدر نحاول نصايبه بحال اللوغو ديال المياج الحقيقي. مزيان. دابا شنو مازال لينا؟ مازال لينا نكتب واحد التكست اللي يكون مكتوب فيها مياج. هنا مياج، وهنا جروب، يعني جروب مياج. غنمشي لانسيرسيون وغنحاول نخدم بورد ارت. كنكليكي على وورد ارت، كنختار شي تكست عادي هكا، كنكتب فيه مياج. كتبت مياج، غنجي نختار لها واحد الثيم بوليس، ولا واحد نبدل البوليس، نعطيها الجيريان بحال هكا. نبدل لي كولور، لي كولور اوكان ديال الحافه، ونبدل الكولور نعطيه الكولور خضر. كنجي ونجليسيه هاد الشكل هذا. مزيان. نكري واحد فورم عادي، كليك دروا اجوتي ليه واحد التكست بعدا اللي هو جروب. حيد له قلنا له الريمبليساج، اوكان ريمبليساج، اوكان تكست. نبدلو هاد التكست هذا، نعطيه واحد الكولور كحل، نبدلو له واحد الثيم، نقلب على مزيان. نزيد شويه في لاطاي. مزيان. دابا ساليت اللوغو ديالي، كنسيليكسيوني الفورم ديالي كامل هكا، وكندير له جروبي. كنمشي للفورما وكنلقى في جروب اورغانيزي كاين واحد جروبي، غنكليكي على جروبي باش كيولي لنا شكل ايماج بحال الشكل هذا. غنمشي للفورما عاود ونعطيه اوكان كونتور دو فورم بهاد الطريقه هذه. واخا من بعد ما رسمنا اللوغو ديالنا، نشوفو كيفاش نانسيري. باقا في نفس جروب انسيرسيون، نشوفو كيفاش نانسيري واحد لي ليان ايبرتكست. غنحاول نصايب واحد، نكري واحد ديابوزيتيف وحده جديده. ارسم فيها واحد دي فورم اللي نطبق عليهم واحد لي ايبرتكست. نمشي انسيرسيون فورم، كاين هنا واحد البوطو داكسيون، غندير واحد البوطو داكسيون. مثلا ناخذ هذا البوطون هذا اللي رجعني للديابوزيتيف الاولى. كيطلع لي الفونيتر هذه، كيقول لي كريي ان لين ايبرتكست فيغ، يعني فين يدينا هاد لين ايبرتكست؟ واش لو بروميير ديابوزيتيف او لا ديرنيير ديابوزيتيف. ديرنيير ديابوزيتيف افيشي
اغيتي دو ديابوراما، كاينه بزاف ديال الاشياء هنا. انا ندير بروميير ديابوزيتيف، يعني يديني الديابوزيتيف الاولى، كندير اوكي. الا مشينا للمود ديابوراما على الشكل هذا، ملي كنكليكي على البوطون ديالي لاحظ يدير على شكل ليان، كتكليكي عليه كيديني الديابوزيتيف الاولى. كاينه طريقه اخرى اللي هي كتمشي طريقه اخرى ديال هاد اللين ايبرتكست، هي كتكليكي على الفورم ديالك عليه هكا، وكتمشي للجروب، كتمشي للانسيرسيون جروب لين، كتكليكي على اللين ايبرتكست، وهنا كيطلع لك مجموعه ديال الاختيارات. هنا كاين واحد 4 الاختيارات. الاختيار الاول هو لك فيشي او باج ويب اكسترن، يعني على برا، اولا اون بلاسمون دون سو دوكيمون، واحد لومبلاسمون في هاد الدوكيمون ديالنا، اولا كري ان دوكيمون، سكري ملي تكليك عليه تكري انا واحد الدوكيمون جديد، ولا تكري انت واحد الدوكيمون جديد دابا ونمشي ليها. وكاينه ادريس دو ميساجري، حنا نختارو اون بلاسمون دون سو دوكيمون، ونختار ديابوزيتيف اللي بغيت، واش الاولى الثانيه الثالثه على حسب الديابوزيتيف اللي بغيت. نختار ديابوزيتيف الثانيه وندير اوكي. دابا الا مشيت درت ديابوراما، كنكليكي على هاد الفورم هذا وغاديني ديابوزيتيف الثاني. شفنا كيفاش نخدموا لي ليان ايبرتكست. دابا غنشوفوا كيفاش نانسيري واحد الفيديو او اوديو. هادو اشياء بسيطه. بنفس الطريقه كسيليكسيوني الديابوزيتيف اللي انت فيها، يعني انت الديابوزيتيف بغيت نانسيري انا واحد الاوديو هنا في الديابوزيتيف هادي، كتمشي لانسيرسيون، الا لاحظتو كاينه في اليمين انسيري ان فيديو اولا انسيري ان اوديو، وكتختار اوديو ا بارتير دان فيشي. كتمشي تختار الاوديو ديالك، كتدير انسيري وكتدخل. انا ما كنظنش عندي شي اوديو هنا، ما عندي حتى شي اوديو هنا. نفس الطريقه بالنسبه للفيديو. نشوفوا دابا كيفاش نصايب واحد لونتيت، باش نصايب واحد لونتيت اولا واحد البيدو باج لهاد الديابوزيتيف ديالي. كنبقاو في نفس لونغلي، كاينه اونغلي انسيرسيون، كنمشي للجروب تكست، وكاينه اون تيت اي باي. كنكليك اون تيت اي باي، كيطلع لي الفونت خالي فيها الا بغيت نضيف لا دات. كيجيب لك هنا لا دات ديال الحالي اللي نسيت عليه في البيسي. تقدر دير لا دات ميزاجور اوتوماتيك اولا دير لا دات فيكس. ملي كتختار دات ميزاجور دو تكست، وقتاش ما حليتي داك البريزونطاسيون ديالك، كياخذ لك لا دات ديال البيسي. الا عطيتيه فيكس كيبقى مفيكسي هاد لا دات هذا. كاين نيميرو دو ديابوزيتيف، هاد نيميرو دو ديابوزيتيف كيجيب لك الترقيمات ديال الديابوزيتيف اللي عندك. وكاين الباي دو باج، هاد الباي دو باج كيمكن لك تكتب فيه اي حاجه بغيتيها. مثلا انا نكتب فيه ناجي يوسف، وكدير ابليكي. اما دير ابليكي كتابليكا غير في الديابوزيتيف اللي انت فيها، اولا كدير ابليكي كيتابليكا بارتو، ابليكي بارتو. من هنا كتدير هاد الباي دو باج، هاد النيميرو دو باج اولا النيميرو دو ديابوزيتيف في كاع لي ديابوزيتيف اللي عندك. الا لاحظتيو ها هما جاوني لتحت النيميرو ديال الديابوزيتيف هنا، على الباي دو باج، وهنا لا دات.